بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهار وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله. اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها وكل عظمتك عظيمة. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنواره وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأكمله وكل كلماتك كامل. اللهم إني أسألك بكلماتك كله. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها وكل أسمائك كبيرا
اللهم إني أسألك بأسمائك كلها اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها وكل عزتك عزيزا اللهم إني أسألك بعزتك كلها اللهم إني أسألك من مشيئتك بأمدها وكل مشيئتك ماضية اللهم إني أسألك بمشيئتك كلها اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطعت بها على كل شيء وكل قدرتك مستطيلة اللهم إني أسألك من علمك بأنفذه وكل علمك نافذ اللهم إني أسألك بعلمك كله اللهم إني أسألك من قولك بأرضا وكل قولك رضيا اللهم إني أسألك بقولك كله اللهم إني أسألك من مشيئتك بحبها إليك وكل إليك حبيبا اللهم إني أسألك بمسائلك كلها اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه وكل شرفك شريف اللهم إني أسألك بشرفك كله اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه وكل سلطانك ضاعف اللهم إني أسألك بسلطانك كله اللهم إني أسألك من ملكك بأفقره وكل ملكك فاخر اللهم إني أسألك بملكك كله اللهم إني أسألك من علوك بأعلى وكل علوك اللهم إني أسألك بعلوك كل
اللهم إني أسألك من منك بأقدمه وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشان والجبروت، وأسألك بكل شان وحده جبروت وحدها. اللهم إني أسألك بما توجبني في به نسألك فاجبني يا الله برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.